ربي. لا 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 لا، هنا انا اسف شباب، انا صح يعني مرات تعصب ما اعرف ايش، بس من اجي هنا لا شباب، من رخصة سميرة. سميرة صح انا حبيتك، بس هنا أنا اكو يعني حب قبلك يعني، تمام. هنا انا من اوصل يم هذا الكائن الحي يعني يجيني شعور مال سميرة، يعني شلون العلاقة بين سميرة وحسن، انا نفس الشيء احس هنا انا شباب. فخلينا نسمع رجاء، انا شوية اتدغدغ من هاي الامور من رخصتكم. اي. بس هو اللي ببالي صار نفس. لا انا حتى لو تغني حلو وتغني مو حلو، انا مقتنع. خلانا اطير بلا جنح، يماش حلو عطره. اي والله حلو عطره، حاط عطر سابح. ادلل ادلل، ما عندي مشكلة. اللي تحت امره. ادغدغ. اللي تحت امره. بعد شوية. مثلك بالعمر يا ستري يا اجمل ستر. جرى يا ولد. بس هي خلتنا نستخسر. انا ليش هنا انا اتدغدغ؟ انا ما اعرف ليش من توصل يوم انا انسان انا اتدغدغ، ما ادري. تغني حلو، تغني نشاز، تغني مو حلو، تغني كل شيء، انا موافق شباب، انا موافق. تدرون شو انتظر انا بمسيرتي هاي كلياتها؟ كم اغنية نزلت؟ 15 اغنية، عندي استعداد كلهن امسحهن كلياتهن. اذا فد يوم من الايام بالمستقبل سويت دويتو ويا، مو لانه يعني هسه لو تخيروني تسوي دويتو مثلا ويا كاظم الساهر، حلو كاظم الساهر العملاق، لو ويا صار اصيل ارفع كل احترامي لكاظم الساهر، بس اقول له انا ما اقدر والله العظيم، اريد اسوي دويتو ويا هالبنيه شباب. ايش وقت الله يخلصني ويطلع حب سميرة من قلبي.